السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم عمر. اليوم رجعت لكم بسلسلة جديدة من Clash Royale، واليوم راح نفتح صندوق العراق، صح؟ Okay، قبل ان قالوا هناك حبيت اقول لكم عن اشياء حلوة. طبعا اول شي كلانا، هو هذا هو كلانا. انا المركز الخامس، طبعا clan قوي وكل يوم يحجون. المهم انا وصلت هنا 7 وفتحت البيكا، والله حلو لما فتحته. طبعا اليوم راح اجيبكم طريقة كلش سهلة، طبعا في ناس يعرفوها بس ما يريدون الخير لكم، بس يريدون الخير لهم. علشان تحصل السوبر او ال super magical هو يمكن يطلع لك انت super magical او يمكن يطلع لك super magical chest. طبعا هاي استراتيجية. الخطوة الأولى خلي فلوسك كلها صفر، يعني صرفها على تطويرات. هالشي أنا جربته، خليها صفر واملي مساحتين، لا مو مساحتين، أيوة مساحتين املي، لا 3. أبغاك تملي تخلي 3 مساحات على الصناديق وتهجم هجمة، راح يطلع لك صندوق فضي. اهجم هجمة يطلع لك صندوق فضي، بعدين افتح واحد منهم واخرج وافتح هذا الصندوق الفضي راح يفتح لك، واهجم. اذا فزت 3-0 راح يطلع لك الصندوق السحري، واذا فزت 2-1 راح يطلع لك صندوق عملاق، واذا تعادلت راحت عليك فرصتك، واذا خسرت بعد عندك فرصة علشان تهجم. اما اذا فزت 1-0 كمان راح يطلع لك هذا الصندوق. خلينا نبلش بالفتح يا رب. اوه 1265 فلوس ذهب، حلو. ثاني شي اوه اكسير collector فتحته واخيرا، ما تدرون ايش قد صار لي وانا اريد افتحه. اوه 19 بطاقة wizard، اخر شي يا رب اسطوري. الله يلعن هذا الحظ، الله يلعن ام الحظ، وش ذا الحظ؟ كل شي ما طلع لي اصلا، بس طلع لي اكسير collector وبطاقة جيدة. اكسير collector والله طبعا ما امزح وياكم، باكسير collector بطاقة كلش كلش حلوة. هسه خليني اصرف فلوسي. المهم هل نستخدم الاكسير collector بدل وش؟ طبعا باقي الحلقة ما راح نهجم. اكتبوا لي بالتعليقات وش استعمل بدل الاكسير collector. ف yep، اذا عجبك المقطع لا تنسى تضغط على زر like subscribe. بلش.